Bonjour, on termine notre leçon que nous avons déjà commencé de l'adjectif qualificatif. غادي نكملو الدرس ديالنا. حاولت نقسم الدرس على جزئين باش شويه بشويه حاجه بسيطه وغادي في الصعوبه حتى نتعلمو. اليوم غادي نشوفو قواعد ديال l'adjectif qualificatif تقريبا كامله. Donc l'adjectif masculin, ici l'adjectif féminin. هنا l'adjectif مذكر وهنا مؤنث. وديما تنتكلمو هنا على السينغولي فهادشي كامل، تنتكلموش على البلوريال. Donc les adjectifs qui se terminent avec E, au féminin, elles restent les mêmes. Rouge, rouge. Jaune, jaune. Propre, propre. Rouge يحمر، وحمر بالفرنسي تتبقى هي النيت في الفيمينا. جون هي صفر، نفسها النيت في الفيمينا. بروبر هي نقي، بروبر شي حاجة اللي نقية. هنا غادي تبقى حتى هي بروبر. ما مان اي بروبر. مون بونطالون اي بروبر. دونك هنا مون بونطالون ماسكولين درنا بروبر هي النيت، وهنا ما مان لا مان ديالي فيمينا بقات بروبر. اون باس l'autre, on fait en grand, donc on passe en vitesse, on est arrivé ici, c'est bien. Donc on prend le stylo et on termine. Donc l'autre, on a bleu, on ajoute E pour les couleurs. Joli راه ديجا قبل منا شفناها، بلو هي زرق راه هنا زدنا E. Joli زوين زوينة، donc on ajoute E. Gai فرحان ولا content ولا joyeux ولا heureux، كلهم عندهم نفس المعنى avec I. تنزيدو حتى هي E. noir أسود، تنزيدوها E، لأن هادو كلهم هنا زدناهم E نعقلو عليهم. عندها U عندها I و R، une consonne تنزيدوها la consonne R تنزيدو E. on passe نشوفو دابا اللي عندهم تي واللي عندهم دي تا هما تنزيدوهم او. méchant méchante، قبيح قبيحة، petit petite، vert petit هي صغير و petite هي صغيرة. vert c'est une couleur خضر، verte خضرة. grand grande، كبير كبيرة. lourd دي ما تتقراش هنا، لوغ وهنا لوغد تتقرا حيت زدنا او. لوغ هي تقيل، شي حاجة تقيلة. لوغد تقيلة، لوغ تقيل ولوغد تقيلة. فخوا بحال نفس القاعدة، دي ما تتقراش سيت اون لتر ميت، يعني في الفيمينا تتقرا فخواد. دونك فخوا هي بارد، شي حاجة باردة. هنا فخواد اون باس. دونك اللي شفنا اللي عندهم تي ولا دي تا هما تنزيدوهم او. اللي عندهم اكس راه شفناهم قبل، واللي حتى اللي عندهم ار بحال اور شارمور في الفيديو السابق. دونك اورو اوروز، اكس تتولي اس او. جوايو جوايوز. دونك اورو و جوايو راه بحال فرحان فرحان، بحال كي عندهم نفس المعنى. دونك جوايوز. غري هي رمادي، هنا تنزيدو او تتولي غريز. وقلنا قبل اس وحده بين جوج ديال لي فويال تتقرا زد. غريز رمادية، لا كارت غريز البطاقة الرمادية اللي عند السيارات. غنشوفو اللي عندهم اف ولا اف، هاديك اف تتولي في او. اكتيف اكتيف، نشيط نشيطة. نوف هنايا ماشي تسعة اللي تنعرفو هنا، راه ادجيكتيف كاليفيكاتيف، راه وصف. هنا راه المعنى ديالها جديد. نوف جديدة. اللي عندهم اي هنا إل، دونك جونتي جونتي تنسمعو غير اي. جونتي بحال في. جونتي هي ظريف،
بغي، بغي هي تيلمع، لامع، بغي تبقى هي النيت، حيت عندها او، قلنا لي عنده او في الاخر، راه شفنا في الاول، تيبقاو هما النيت، دونك بغي، بغي. اون باس، هنا نردو شوية البال، عندنا فيو و عندنا فياي، فيو و فياي. هاد فيو الأولى تتستعمل للسانجوليي اللي هو المفرد، و تتستعمل حتى للبلوغيال اللي هو الجمع، عندها جوج استعمالات، كيما تتكتب في السانجوليي تتكتب حتى في البلوغيال. وهنا فياي تتستعمل غير للسانجوليي، ما تتستعملش للبلوغيال، وبجوجهم عندهم نفس المعنى، هي عجوز ولا شارف، عجوز، غير انت تنستعملو هادي و انت تنستعملو هادي. هاد التحتانية تنستعملوها فاش يكون عندنا لي نو ماسكولين كي كومونس باغ اون فويال، بحال ا مثلا، تفهمنا؟ لي نو كي كومونس مثلا بأ ولا بإي ولا او ولا او ولا إيكغيك، إيكغيك ميمكنش نصايبوها، كاين ماشي مكاينش، كاينين دي مو كي كومونس باغ إيكغيك، قلنا اللي تيبداو بفويال ولا اللي تيبداو بأش، بحال أوم، أوم واش غادي نقولو فيو أوم ولا فياي يوم؟ نقولو ان فياي يوم حيت كاينه اش. دونك الا كان لو نو ماسكولين، الاسم مذكر ماسكولين مذكر تيبدا بفويال تنستعملو هادي، كان ما تيبداش بفويال تيبدا بون كونسون بي ولا ام ولا سي ولا ار تنستعملو هادي، مفهوم؟ دونك فيو و فياي، وبجوجهم الفيمينا ديالهم نفسو، بحال هادي راه شفناها هي هنا الفوق، شتيها اي، حتى هي تتولي اي، و عندهم نفس لو ميم فيمينا، بحال هادي الفيمينا ديالها هو هادي، وهادي تا هي نفس لو ميم فيمينا، دونك فياي، فياي بحال هادي تتنطق بحال فياي، فياي، دونك هنا شارفة عجوزة وهنا شارف، غير قلنا هادي راه تتستعمل حتى للبلوغيال في الجمع، تستعمل في السانجولي وفي البلوغيال. مزيان، نتمنى تكونوا فهمتوها، حيت نفس الشيء غادي يبان لينا هنا، نوفو و نوفيل عندهم لو ميم فيمينا، نوفيل، نوفو هي جديد و نوفيل هي جديد، و نوفيل فيمينا جديدة، لو ميم فيمينا، نفس القاعدة اللي قلنا، غير هادي بجوجهم تيتستعملو للسانجولي، ماشي بحال هادي عندها اكس تتستعمل في البلوغيال، حيت البلوغيال ديال هادي راه هو هادي، هو فيو، فهمنا؟ دونك هنا بجوج هادو بجوجهم في السانجولي، نوفو جديد، نوفيل جديدة، امتى تنستعملو هادي اللي عندها فاش يكون عندنا اون فويال، لو نو كي فيان ابخي، الاسم اللي تيجي من بعد عندو فويال، عندو ا مثلا ولا اي ولا او ولا اش، تفهمنا؟ اليف، نوفيل اليف، مغاديش نقول نوفو اليف، نوفيل اليف، وهنا نوفيل في، نوفيل شوميز، نوفو بونطالون. اون تيرمين بو و بال، نفس الشيء اللي قلنا هنا، غير هذا جميل، حتى هادي بال جميل تتستعمل حتى هي الماسكولين كي كومونس افيك اون فويال او بيان اش، وبجوجهم عندهم لو ميم فيمينا اللي هو بال جميلة، بو، بال، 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 غير هادي تتستعمل قلنا اللي عندهم، هادو اللي عندهم ال هنا تيتستعملو اللي عندهم فويال او بيان اش. غنشوفو فو افيك او يو و مو افيك او يو، فو هي احمق، فيمينا فول، هاديك او تنعوضوها بدوبل ال او، فو فول، هادشي خاصو يتحفظ، ما يكذب عليك شي واحد يقول لك انا فهمتهم لك، ولكن ضروري خاصك تحفظهم وتبدا تعاود الفيديو وتبدا تكتب وحتى تصحح مع راسك. مو هي رخو، بحال الحلزون مثلا ولا الاخطبوط، لي مو، ولا السلايم اللي كاين دابا لي مو، دونك فيمينا مول. اون باس، بون
اونسيان اللي عندهم ان في الاخر تنزيدوهم ان اخرى او تولي عندنا دوبل ان او. فهمنا؟ بون زوين، بون زوينة، شي حاجة جيدة ولا مزيانة. اونسيان قديم، اونسيان. دونك هادو الماسكولين وهادو فيمينان. اون باس فخي، هاهي درتها بالحمر وهادي درتها بالحمر، هادي ردو معاها ماشي تمشي تزيدها او تولي عندك فخاز، لا اجدنا للتوت. دونك فخي هي منعش، هنا فخاش، والاكسون هاهي درتها بلون اخر افيك اكسون سيركونفلكس، اكسون سيركونفلكس. دونك فخي فخاش. بلون افيك سي و سيك افيك سي، سي الا كانت في الاخر تتقرا ك، غير هنا ما تتقراش تولي تخميات، هنا تتقرا سيك. جاف اون دي ان فخان سيك، دي فخوي سيك، ان فخوي سيك. دونك بلون هي بيض، فيمينا عقلو لا بلونش تنزيدو اش او، سيك سيش تنزيدو اش او. ونوبلي با لاكسون غراف، لاكسون غراف هنا لاكسون سيركونفلكس ماشي لاكسون ايغو ولا. اون باس لون افيك جي، لونغ تنزيدوها او، عاد باش تنزيدوها او. لونغ طويل، طويلة، لونغ مسافة طويلة، اون لونغ ديستانس. غرو غليظ افيك اس، تنزيدو اس اخرى باش ما نقراوهاش غروز. دونك غروس غليظ، غليظة. اون باس مارون، تاهي راه درتها بلون احمر وعقلو عليها، مارون لون بني. في الماسكولين بحال الفيمينا ما تتبدل والو، تتبقى هي النيت، ردو مع البال. هادشي هو اللي الاغلبيه غادي تشوفو في الامتحانات وفي الفروض، ما غاديش يكون اكثر من هادشي اللي شفنا دابا. حاولوا تحفظوهم وتعاودوا الفيديو باش تعقلوا على الكلمات وتفهموهم، باش يساعدوكم حتى في الناس تكون تقرا لو تيكست ولا شي حاجه باش تفهم. اون باس او زيكزارسيس. دابا في ليكزارسيس الاولاني غادي نختبروا انديك يعني حدد، بوغ شاكان دو سي مو، هاد الكلمات مو هي كلمه، عندنا لي مو الكلمات اللي عندنا هنا، سي سو سون واش هما دي نون ولا دي زادجيكتيف. غتكتب كل واحد قدامه واش نون ولا ادجيكتيف. خدم الفيديو على خاطرك وحبس وخدم ومن بعد رجع كمل التصحيح. دونك بوني، ان بوني سي ان نون، هي الطاقية. ان بوني نعقلو على غادي اي، دونك سي ان نون. سكري، سكري سي ان ادجيكتيف كاليفيكاتيف، وغادي تبان لينا في اللي تحت منا. سكري هي حلو، شي حاجة حلوة جات من السكر، لو سكر هو لو سكر سي ان نون. راه لي زادجيكتيف درتهم بالخضر ولي نون درتهم بالازرق. دونك سكر هو السكر، و سكري هي شي حاجة سكرية يعني حلوة، تقصد بها حلوة. ancienne adjectif شي حاجة قديمة راه يلا شفناها. شوفوا بعد منا rouge les couleurs, toutes les couleurs ce sont des adjectifs qualificatifs. جميع الألوان هما adjectifs qualificatifs. méchant راه شفناها حتى هي في les adjectifs donc c'est adjectif qualificatif قبيح. ville une ville مدينة donc c'est un nom. La tarte, c'est un nom. Une pièce, c'est un nom. Une pièce, نقصدو بها une pièce de monnaie, يعني قطعة نقدية. ولا une chambre مثلا. J'ai une maison avec 2 pièces. فيها جوج ديال الغرف، تقصدو بها غرفة. Donc c'est un nom. Heureux, c'est un adjectif. Féminin, heureuse. On passe au deuxième exercice. Dans les phrases suivantes, entoure, يعني نحيط، اش غادي نحيط؟ les adjectifs qualificatifs. Et souligne, نسطر le nom qu'il qualifie. هذاك لو نون اللي مرتبط به هذا الادجيكتيف، هذا لو نون اللي مرتبط بالادجيكتيف هو اللي نسطر عليه، ماشي اي نون.
خدموا هذا المثال انا شرح حتى سميتو وقف وخدم نقولوا عندك في ورقه وخدموا نرجع شوف صح. On passe donc un jeune homme donc jeune هي شاب homme يعني رجل شاب باقي صغير avec un nez عنده واحد النيف غون داير وروج احمر دونك هادو بجوج ديال من غون شكون اللي داير وشكون اللي احمر لو ني الانف اون بوش انورم وواحد الفم كبير انورم هي كبير ولا ضخم ديزابي الملابس ميلتي كولور ميلتي كولور كولور هي لون وميلتي كولور يعني بزاف د الالوان يعني فيها الالوان بزاف. ونمشيو للجمله الاخرى ما بقاش عندنا هنا لا سبيكتاتور اسم ولكن في لادجيكتيف ما كاينش افونس راه سي ان فير اذا ما بقاش. نمشيو لا دوزيام فراز لو فير اي ترونسبارون هنا راه تنقصدو بلو فير اما الكاس اما الزجاج حتى الزجاج تيسمى فير دونك لو فير اي ترونسبارون شفاف شكون هو اللي شفاف سي لو فير الكاس ولا الزجاج car il laisse passer la lumière هنا ما كاين حتى شي ادجيكتيف كاين لو نو هذا ولكن ما عندوش شي ادجيكتيف باسي لا لوميير هي هو الضوء il laisse تيتخلي باسي يدوز الضوء شكون il لو فير الزجاج تيخلي يدوز تيخلي الضوء يدوز اذا هنا ما كاينش ادجيكتيف كاليفيكاتيف اذا ما غادي ندير حتى شي حاجه عندك شي واحد يمشي يسطر لا لوميير راه خطا حيت ما كاينش فين هو قال لك هنا في لا كيستيون لو نون كيل كاليفي يعني هذاك لو نون اللي عنده واحد لادجيكتيف ديالو. اوتر فراز هنا في عندها دو ادجيكتيف لي بوتيت او تريست لي بوتيت في سامبل تريست هذوك البنات اللي صغار تيبان عليهم سامبل بحال تيبانو تريست يعني حزينات يعني مقلقين. Les nouveaux employés sont serviables. Employés هما دوك اللي خدامين اللي تيشتغلوا. Les nouveaux يعني جداد. sont serviables خدومين يعني تيساعدوا غيرهم. Donc les nouveaux employés sont serviables. هنا كيما تنشافوا راه إكس بلوريال حيت لي employés عندها اس و serviable هي عندها اس. هنا لي في فيمينا بلوريال راه درنا في فيمينا وزدنا اس حتى تخيست زدنا اس وحيت تخيست اصلا عندها او راه ما زدناها والو تبقى هي النيت. هنا اسوسي يعني غولي يعني ربط chaque nom de la un nom à l'adjectif qualificatif كل اسم ربطوه مع l'adjectif qualificatif qui convient اللي مناسب ليه qui convient المناسب ليه. اذا نقراو عندك وصيلهم on passe une rivière نهر ولا واد فخواد هنا فيمينا عقلتوا على فاش قلت لكم الفيمينا سانغولير بلوريال ماسكولا هنا غادي نخدموا بهم حتى الا بغيتي الا كنتي ما تتفكرش مزيان غنوريك كيفاش تبدا تفكر. غتبدا تشوف لي بلوريال اللي هادو هنا عندنا جوج بلوريال دونك هنا غيكون عندنا جوج بلوريال باش عرفناهم دي واخا غادي عندها اس في الاخر ولكن هنا راه كاينه اون راه سانغولير اذا هنا جوج بلوريال اذا حتى هنا غادي يكونوا جوج بلوريال. تفهمنا؟ نشوفوا هنايا اون ريفيير فرواد اون فواتور رابيد هنا اون ريفيير فرواد واحد النهر بارد والنهر بالعربيه راه مذكر ولكن في الفرنسيه راه مؤنث اون ريفيير فرواد فيمينا هنا اون فواتور رابيد يعني سيارة مسرعة دي رو بروبر أزقة نقية بلوريال هنا دي زيكوليي انتيليجون ذكيين تلامذ ايكوليي ولا تنقولو ايكوليي ولا إليف دي زيليف انتيليجون بلوريال وهنا اون وازيس فيردويونت هنا راه مكايناش هاد اس عفوا هاد اس راه مكايناش خضراء خاصها تبقاش حيت هنا سانغوليي
حتى هنا راها خاصها تبقى سانغولي. اون اوازيس هي الواحة. الواحة هي واحد المنطقة اللي تتكون مثلا في الصحراء وفيها الماء والشجار والطبيعة والنباتات. دونك كيفاش تكون فيغدويون جات من خضراء فيغ بتي وكاين هنا دي فيغدويونت عقلوا على خضراء اون اوازيس فيغدويونت. وردوا هاد البال مع الاسد راها ما كايناش خاص تسمح. On passe au dernier exercice, l'exercice 4. Recopie les phrases suivantes et écris correctement les adjectifs entre parenthèses en les accordant avec le nom auquel se rapportent. بحال التمرين هو اللي تيتعطى في الامتحانات، تعطيك جملة ولا جوج الأغلبية. إذا هذا هو اللي نحاولو نركزو عليه. دونك recopie les phrases suivantes يعني نقول هاد الجمل. écris correctement اكتب صحيح. اش غادي تكتب صحيح؟ لي زادجيكتيف اونتر بارونتيز. هنا بارونتيز كتبها لينا، بارونتيز هما الاقواس. اون لي زاكوردون ونربطوهم. لو فيرب اكوردي هي الصيل ولا الربط افيك لو نون مع الاسم. اين اسم اوكيل سو رابورت لي مرتبط به. دونك لي مرتبط به شكون؟ l'adjectif qualificatif. On passe à la première phrase. نحاولوا تجاوبوا عليهم وفي الجواب ديالك في الامتحان تردوا البال. ما خاصكش في الجواب دير بين قوسين، القوسين ما تيبقاوش في الأجوبة، تتجاوب ولكن بدون أقواس. الأقواس ما تتبقاش، يعني إلا درتيها بين قوسين يعني تتقول لي راه هادي راه خطأ، هذا هو المعنى ديالها. دونك لا بروميير فراز لا ميتريس بورت. الأستاذة بورت هنا تحمل. هنا معنى تحميل يعني ماشي تحمل يعني هزة، يعني هنا المعنى ديالها لابسة. بورت يعني أبي. اون هنا هي باينة فيمينا. بلوز. بلوز هي الطابلية. اون دونك ان طابليي. دونك اون بلوز. دونك جولي و بلون راه قريناهم. نشوفو الجواب. دونك جولي غتولي بأو و بلون غتولي بلونش. هنا سانغولي تعدو بقاو سانغولي. فيمينا راه زدنا او وهنا زدنا اش او. لوطخ فراز لي باتيمون البنايات. في الماسكولين نقولو ان باتيمون يعني راه ماسكولين مذكر. دو نوتر ايكول يعني البنايات ديال المدرسة ديالنا نوتر ايكول. سون وهنا راه نلاحظو راه بلوريال ماسكولين بلوريال، يعني في الماسكولين راه مغادي نبدلو والو، ولكن البلوريال خاصنا نشوفو واش غادي نردو. هاد اونسيان و سوليد يعني مغادي نزيدو هنا. شوفو اونسيان غنزيدوها اس وسوليد غنزيدوها حتى هي اس فقط، حيت راه ان باتيمون ماسكولين مغاديش يتبدلو. وردو البال بعض المرات يقدر يعطيك في هادو يعطيهم لك فيمينا ويبغي يقول لك كتب لك اونسيان ويعطيك هادي ماسكولين. اذا انت خاصك تردها للماسكولين ماشي مباشرة تمشي تزيدها اس. باردون ما شرحناش الجملة ولكن معليش. pour se rendre à l'école باش نرجعو ولا نمشيو للمدرسة. certains élèves بعض التلاميذ doivent emprunter. هنا emprunter هي تسلف، ولكن هنا ماشي معناتها تسلف، هنا معناتها خدا يعني داز من واحد الطريق. doivent emprunter une route تيدوز من واحد الطريق. وهنا une route هي اللي تنتكلموا عليها كيفاش دايره. عندنا ديزير يعني قاحله ماشي صحراء. هنا حيت الصحراء تنقولوا صحراء قاحله، داكشي علاش نقولوا له ديزير. اذا قاحله يعني ما فيهاش لا نباتات لا ماء. دونك نشوف لا ريبونس. دونك هنا لا غوت سانغولي فيمينا حتى ادجيكتيف سانغولي اف فيمينا ديزيرت. لوطخ فراز لا ديرنيير. لو بروميير جور دو لا رونتري اليوم الاول ديال الدخول المدرسي ديال القصدو، حيت هنا غادي نشوفو لي زيليف. لو بروميير جور دو لا رونتري سكولير مثلا. تو لي زيليف كاع التلاميذ اريف تيجيو افيك دي كارطابل محافظ. ان كارطابل ماسكولين دونك دي كارطابل راه ماسكولين بلوريال. دونك نوف خاصها تولي ماسكولين بلوريال. ماسكولين هي ماسكولين و بلوريال غنزيدوها اس. et des trousses une trousse féminin donc كاع خاصها تولي féminin. وهنا دي بلوريال حتى هي تولي بلوريال.
غارني هي مرصع، كنقولو خاتم مرصع بالألماس، يعني مركبين فيه مثلا أحجار ديال الألماس. غارني والنوف هي جديد. دونك دي كارطابل نوف اي دي تروس بيان غارني، يعني مرصعين ملاصقين فيهم شي صبار ولا شي ملصقات. دونك اي دي تروس بيان غارني. دونك نوف افيك اس سولمون، حيت هنا راه ماسكوينا بلوريال نزيدو غير اس. تروس فيمينا راه زدنا او، و بلوريال راه زدنا اس. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الدرس مزيان. وفي الحصة باقي لنا واحد المعلومة أخرى اللي هي غادي نتكلموا عليها في الفيديو الماجي إن شاء الله، وهما لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف إبيتيت إي أتريبيو. هما اللي نشوفوا في الحصة الماجية. راه هاد الدرس ساهل، ونتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.